1 زائد 1 يساوي 3. استغربتي صح؟ تابعي معي للآخر لتعرفي شو بقصد. المشكلة مو بالحساب، المشكلة لما بيتقدم الغلط بثقة كاملة ويضل يتكرر قدامك لحد ما يبلش العقل يشك وتبطلي تثقي بحالك. وهيك بتشتغل الدعاية بالضبط، مو فجأة ولا بصوت عالي، بهدوء وذكاء، بأسلوب بخليك تقولي يمكن أنا الغلطانة. بيحكوا لك إنه هي موضة وإذا ما مشيتي فيها فأنتي متخلفة. مو بس حتى باللبس، بيحاولوا يقنعوكي إنه هذا الأكل صحي، هذا المشروب ضروري، أو حتى هذا ال style حلو. وتخيلي إنه حتى الطريقة اللي بتختاري فيها وقتك وترتيبك لليوم، وحتى الأم ما سلمت منهم. أنت أم أو أنت ربة منزل، معقول قاعدة عم تربي أولادك وتكبريهم بين إيديكي؟ أوف، شو هالرجعية؟ بس خليني أقول لك الحقيقة، لو دورك ما كان قوي ما كانوا حاولوا يحقروه، ولو خيارك ما كان مؤثر ما كان ضغطوه لتغيريه. أنت بتعرفي إنه 1 زائد 1 يساوي 2، بس مو لأنك عنيدة، لأنه عندك عقل ومنطق وفطرة سليمة. ومهما كانت الدعاية قوية ومهما كانت الحملات ذكية، الحقيقة بتضل حقيقة.